على الضحك يا ناس. شخصا رأى غر جميل وثمهام، قال العشق بحر وانا فيه غطاس طب وتهاوى، ما درى البحر لطام. تدرون وش حدني على حبس الانفاس؟ شوف النقيصه يا عرب بين الاقوام، الرجل يعقص شعرتين من الراس، والحرمة تلبي نداك الغرغام. تدرون وش حدني على شرب هالكاس؟ دنيا دنيه ما بها غير الاحلام، يوم الامل سيطر على حلمه الياس، وامست اماني هالزمن كلها اوهام. تدرون وش حدني على حب الافلاس؟ شخص ملك مال كثير من اعوام، صابه شلل، باع الذهب باع الالماس، وامسى كثير ما قوى رفع الابهام. لا فادته صحبه ولا فاد مجلاس، لا فاد مال سال بنه من ايتام، لا صار ما يشعر ولا عنده احساس، بصياح طفل دمعته كلها لام. يعطاه حقه لا ولا قال لا باس، كان حكم افراح قلبه بالعدام. تدرون وش حدني على البكي يا ناس؟ شخص سمع صوت المنادي وثم نام، الخاجفون الا من اطرافه انعاس، نام وترك فرضه ولا اليوم ما قام. يا سلام.